الله وبركاته. طبعا ايه اليوم؟ طبعا اليوم احنا هنلعب لعبة. ماشي. كيف هو أنا اخترنا فريق تكون تحديث واحد. يلا ألعب وحدي. نظام. توني. ولكن ايوه نظام. لا دخلت لوحدي. الله. شنو اوكي تحت. بس لا انا سمعت الفتيح ما حدا يبيسون. وات اهل. مشاهدتي. ربما. وتقدمي ابحاث. اوكي هذا انا. اوكي. يلا نخش نادي ندخل المفتاح نادي. اوكي يلا اعتقد اني شاهدت بس. الله يسلمك. يلا بدي خطيب. ايوه خلاص. مرحبا. مرحبا انا جوان قاعد جوان امك قبل البعض. جوان حقي بعد كل شيء. عارفة زين بس انا متزوج تحت. انا من الحق اليمين نزلت. ما كنت شيء. خلوا في. ما كان زين انا نسيت انا. كان اتصل انا نسيت انا يكون هذه مشكلتي. جدا. لكن لازم يهدي زيارات. يلا اطلع. زماني. زواجبه. وهذا بحث كذا. ما يرفع يلا. مش ده. يلا روحي. كار يفتح الباب. طيب بدل ما ناخد جرعان ياخد نبض ومع شيء. نجيب الفل. يلا سافرنا. سيارة تكون بالمحل داخلها. انقلت. وظلت على الحكيمة لازم تتعشى. اقسم بالله ما دام والله دي بزول اكشن المستقبل. شوفوا شو رايكم اني انزل فيهم. لحظة شوي. اوكي. امي طلع علي التصوير بس هذا لازم يجيب امي دخلت علي طيب مخربط المنطقة. I'm sorry. أنا ذلك كنت فقط كنت أقاتله. زين ألبس المقابل. لقد ذهبت. مش كويس شكرا زين. خلاص. خلاص كده جبت نقطة مجلة بها أشتري حاجة. في هذا الجانب ليش صارت نعطي استقراري. أنا شبابي. قلت بحاول أخلص الخرج من جنة يخفي. قلت أسرع كل حاجة جيت مني. خلاص كله تمام. تحديد مع السلامة. والله. هذا فلوس بلاش عشان جاي. واه إيش ما يسمع كده. أنت عندك وشي. هذا برافو. سيارة غيران. لا أنا يوم طويل. وأنت يوم طويل. وات عليك. خلاص يا شباب. اوكي ابو بعضون بعضون بيصير سياقه توصف حيث مفتوحه. هذا زوله. كنت كيف لابس لي قميص اصفر ويني قميص احمر طوله. ثم ابدا الى فوت نايجون. كيف كذا؟ ويجي قال بلتش وجهي كيف من هذا شكله غريب. شوي. واه بس كيف السيارة والله كنت مدينة شيء. ليش يا اخي تجيني احترام محتاج. انا بيجيني شيء. وقعدت في جيبي. الزواج التي أنا أعطي لجاني. هذا مش فاهم من النجاة. أبي أبي جيت بالتفكير. طريقة أصلا سؤال. أعطيك فلوس ما سوى ولا. أنا أعطيك سيارة. تموت معنا. لا تموت تذكر. بسم الله. مكبر العبيد. بقيت. أقسم بالله لزقني.
عندك خلاص خلاص كل قوة يعني تروح عليه انت ما تقدر تشيل الكسر. دخل النادي مني